العدد اليوم لمراكش ساكتين اللي هو تكملة لعدد البارح حول التضامن ومأساة المناطق التي تعرف حرائق الغابات. العديد من المستجدات والأحداث كاين من البارح لليوم. المديرية العامة للحماية المدنية كشفت أنها عن تواصل جهودها في إخماد الحرائق التي تشهدها عدة ولايات الوطن. ويقول بيان الحماية أن الفرق راهي تعمل على إخماد 92 حريق عبر 16 ولاية. في نفس البيان عرفنا أنه كاين 37 حريق في تيزي وزو، 15 حريق في الطارف، 8 حرائق في جيجل، 11 حريق في بجاية، سوق هراس 4 حرائق، حريقين في ولاية البليدة. وعلاش كذلك في عدة ولايات حرائق في عنابة، في قلمة، في سكيكدا، في عين دفلة، في شلف، حريق في كل من البواقي، البويرة، تبسة، سطيف وبو مرداس. خبر آخر ربما فرحنا شوية، وصلت طائرتين كنادير من نوع كنادير إلى مطار هواري بومدين اليوم من أجل إطفاء الحرائق اللي تشهدها هذه الولايات. والوزارة وتقول أن الطائرتين كانتا قيد الاستغلال في عملية مكافحة الحرائق المشتعلة. للأسف خبر أو فيديو ألهب مواقع التواصل الاجتماعي لقتل شاب جزائري وحرقه بمنطقة الأربعة ناثرة يوم أمس بتيزي وزو، اللي أشعل مواقع التواصل الاجتماعي منذ ليلة أمس. ونخلي كنزة خطو زميلتي بس الخير كنزة خطو تعطي كلمة الجهات الرسمية حول الموضوع قبل ما نروح نشوفوا تصريح لأب الضحية جمال بن إسماعيل. إذن مساء الخير أميرة، مساء الخير متابعي راديو أم. أولا حبيت نترحم على جمال بن إسماعيل اللي يعني كانت صور جد صادمة البارح شفناها على مواقع التواصل الاجتماعي. شفنا تفاعل كبير من الجزائريين الذين يعني ترحموا عليه ونددوا بهذا العمل، ترحموا عليه. نقول باللي وزارة العدل اليوم راهي أو قبل قليل أصدرت بيان حول ملابسات القضية، وقالت في البيان على إثر ما تداولته وسائل التواصل الاجتماعي يوم 11 أوت 2021 اللي هي البارح من قتل مواطن عن طريق الحرق، يعلم وكيل الجمهورية لدى محكمة الأربعاء ناثرة الرأي العام أنه قامت مجموعة من المواطنين بإلقاء القبض على 3 أشخاص كانوا على متن سيارة على إثر شكوك راودتهم أنهم متورطين في حرائق الغابات بمنطقة الأربعة ناثرة. وبعد أن اعتادوا عليه بالضرب تدخلت مصالح الشرطة لإنقاذهم وتحويلهم إلى مقر الشرطة، غير أن نفس المجموعة وصلت تهجمها على مقر الشرطة باستعمال العنف، وتمكنوا من إخراج أحد الثلاثة وسحبه خارج مقر الشرطة إلى ساحة المدينة والاعتداء عليه بالضرب وإضرام النار في جسده مما أدى إلى وفاته. بيان وزارة العدل أيضا قال أن عناصر الشرطة تعرضوا لحماية عناصر الشرطة الذين تدخلوا لحماية الضحية وإنقاذه تعرضوا إلى إصابات متفاوتة، وأمرت نيابة الجمهورية الضبطية القضائية بفتح تحقيق في ظروف وملابسات القضية للكشف عن هوية الفاعلين وتقديمهم أمام القضاء لنيل جزائهم الصارم طبقا لما تقتضيه قوانين الجمهورية، حتى لا تمر هذه الجريمة البشعة بدون عقاب. وطبعا يعني هذه الجريمة ما لازمش تمر بدون عقاب، لابد من معاقبة يعني المجرمين الذين قاموا بقتل جمال اللي هو فنان من ولاية مليانة، يعني لازم ينالون جزاءهم. نتابع ربما الفيديو لتصريح والده من مليانة. ونسابنا وحبابنا وماهوش كاع القبائل اللي كيف كاينه فئه اللي دارت هذا الشيء اللي نطلبوها الاولى لا يردوا لنا لو كور تاع وليدي باش انا ضربت جنو ديباس حتى تيزي وزو. اولا مانيش عارف واش نقدر نسيب ليه جو با سافوار واش نقدر يكون ليا ثما كاين. نطلب من السلطات تتدخل وتبعث لي ولدي. الفتنة حنايا ماناش نحوسوا عليها، نحوسوا نتوحدوا كونترير نتوحدوا. واللي داروا هذا الشيء ان شاء الله يخلص. عودة
عودة مجددا لبرنامج ساكتين. موضوع اليوم هو موضوع المساعدات وتكملة لموضوع الأمس كما قلت في بداية عدد اليوم. إذا عندكم ربما اقتراحات تصلوا بنا، إذا عندكم أخبار حول كل المساعدات لزينيسياتيف دو كوليكت دو دون، ربما أخبار عن المناطق التي تتعرض لحرائق، وكنا سمعنا أنه في مواقع التواصل الاجتماعي أنه كاين مناطق تتعرض للحرائق ربما مش تلحق لها مساعدات كما ولاية تيزي وزو. هذه المنصات تصلوا بنا، عطولنا اخبار، ربما احنا تاني نتحدثوا اون دون ايكو اوز انيشيتيف. معنا اول اتصال لعدد اليوم. الو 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 الو. نعم، شكون معنا؟ الو وي. الو الو. راك تسمع فينا؟ Je vous entends pas très bien du tout, hein. معليش نحاولوا نتصلوا به مرة أخرى. on va essayer de vous rappeler. الفريق التقني يحاولوا نتصلوا به مرة أخرى. Je vous entends presque pas du tout, hein. معليش الفريق التقني يقطعوا الاتصال، نحاولوا نتصلوا به مرة أخرى. بالك يا بروبليم تكنيك ما قدرناش D'accord, c'est comme vous voulez. مرحبا بك. نعم، كملوا اكتبوا لنا كومنتير. موضوع اليوم حول دائما تكملة للتضامن وكل يعني المساعدات التي ترسل لمختلف عائلات ضحايا الحرائق خاصة في تيزي وزو أو مناطق أخرى. راح يكون عندنا كذلك اتصال من عنابة، لأنه سمعنا أنه كاين هناك كذلك مساعدات وحملة جمع التبرعات في عنابة لأنه كاين حرائق كذلك في مناطق أخرى غير تيزي وزو. ولكن اكتبوا لنا اون كومونتير، راح نحاول نقرا فو كومونتير. نروحوا الفاصل الموسيقي صغير نزغطوا ونعاودوا نقول برك باللي الشيء الجميل اللي راهو صار اليوم انه حملات التضامن راهي متواصله سواء عبر مواقع التواصل الاجتماعي او في الميدان. يعني اشاك فوا تو باس بار لي رو تاع الجي تلقاي باللي كاين يعني قافلات تضامنيه راهي تروح مازالها متواصله تروح لولايه تيزي وزو. يعني هناك جمعيات مازالها يعني قائمه بالواجب يعني تروح لتيزي وزو من اجل يعني تقديم يد المساعده للمواطنين، وهذا شيء جميل. يعني انا ندعي جميع الجزائريين بمواصله رسم هذه الصوره الجميله يعني اللي راهي في الجزائر من هبه تضامنيه وتلاحم بين افراد هذا الشعب. ربما كاين اتصال أميرة. هل من اتصال؟ كاين اتصال؟ وي. نعم، شكون معنا؟ اكتبوا لي الاسم الفريق التقني. معك الأستاذ خير الدين من عنابة. خير الدين من عنابة، أهلا مرحبا بك في مرحبا بك مع عنابة. كنت أنا اللي اتصلت بك. خير الدين، كنت أنا اللي اتصلت بك قبل الحصة فيما يخص المساعدات في عنابة. هل هناك يعني ضحايا ربما ضحايا بكمية الضحايا اللي عرفناها أو الخسائر اللي كاين في تيزي وزو؟ شوفي، يعني في حقيقة الأمر كاين بعض الحالات في عنابة، ولكن باش نتكلموا نقولوا كاين أضرار جسمانية، يعني ما كانش في حقيقة الحمد الأمر. لله. كان أضرار مادية. نعم الحمد لله. ما كان غير أضرار مادية بطبيعة الحال. راهي كاين بعض الغابات انحرقت، ولكن الأضرار اليوم ماهيش مبالغ فيها، يعني مش معتبر، ما نعتبروهاش اللي راهي أضرار كبيرة. مرة. جميل جميل. هل من مساعدات انت ربما راك على رأس انيشيتيف سيتويان لجمع التبرعات ربما لضحايا الحرائق في عنابة؟ طبعا بطبيعة الحال احنا اليوم رانا عندنا ان كونفوا باش نبعثوه ان شاء الله لمنطقة القبائل. لمنطقة القبائل. نعم جميل. عن بالي ربما الناس اللي تضروا بالحرائق بطريقة غير مباشرة في عنابة، لكن كنت تجمعوا تبرعات لتيزي وزو. لا كاين تبرعات لتيزي وزو، ولكن كاين جزء اليوم الصباح بعثناه المنطقة واش يقولوا المنطقة تاع بوزيزي هنا في عنابة جبل يدوغ. بعثنا لهم بعض المواد الغذائيه، ولكن اغلبيه التبرعات راح نوجهوها اليوم لمنطقه القبائل. نعم. حسب الاضرار، يعني احنا على اساس الاولويه
على اساس اولويه. ما هي نعم الأولوية لمدينة لولاية تيزي وزو برأيك خردين؟ لأنه كاين ناس ربما قرينا بزاف تعاليق في مواقع التواصل الاجتماعي تاع الناس من مختلف الولايات اللي تعرف حرائق غابات، تقول وعلاش كاين تركيز المساعدات غير لولاية تيزي وزو، مع أنه كاين ضحايا وكاين عائلات في ولايات أخرى ضرت من حرائق الغابات. شكرا. احنا انطلقنا بالعمليه البارح، ولكن احنا على اساس الاولويه لان الحرائق انطلقت في البدايه في منطقه القبائل. نعم. وعلى هذا احنا مشينا في هذه الفكره نبداو صح نعاونوا منطقه القبائل بعد ما كان حتى ما نقدرش نعاونوا الجهات الاخرى. وحنا نشعروا ان شاء الله من نهار السبت ان شاء الله باش نلموا تبرعات لمناطق اخرى. جميل. حتى مشكل. جميل. ما كان حتى استثناء. قل لي بماذا تتمثل تبرعات خردين؟ تبرعات أنا عندنا الأدوية صح طبيعة الحال، لأن راهم في حاجة للأدوية. وبعد عندنا المواد الغذائية بطبيعة الحال أيضا، ولي برودوي ديجين كوربورال، وكاين بعض لي فيتمون راح نبعثوهم ثاني للمنطقة. هذا هم الشيء اللي أغلبية التبرعات اللي راهم عندنا. نعم. ورانا عندنا درك لي فولغون تاعنا راح يمشيو درك إن شاء الله. خردين، ربما من هذه المنصة عندك نداء ربما للناس اللي يقدروا يساعدوا الناس اللي قراب من عنابة، إلى عندك نداء تفضل خردين. والله شوفي هذه عملية تدخل في إطار المواطنة والتضامن بطبيعة الحال بين الأقوى. راهي شوفي المبادرة ما عندها، احنا ما ننتميو حتى حزب ولا حتى جمعية دينية ولا حتى أي جمعية مهما كانت. أنا مجموعة المواطنين طلبوا منا عبر شبكة الاتصال لي ريزو سوسيو، طلبوا منا باش ننظموا التبرعات هذه. قمنا بهذا النشاط بالفرح والسرور، ولكن هذه راهي التبرعات جاية من مجموعة مواطنين من عنابة إلى مجموعة مواطنين من منطقة القبائل. نعم. هذا هو. الحمد لله اليوم رانا الشيء اللي لميناه الشيء اللي جمعناه يعني خير والبركة. نعم. ومازالت العملية تستمر، والناس اللي حبوا يشاركوا مرحبا بهم ويعرفوا نقاط الجمع. قل لي خردين، آخر سؤال ما يخص هذا الاتصال، كيفاش يتم توزيع التبرعات في منطقة القبائل لما يوصلوا المساعدات؟ منطقة القبائل احنا نوصلوهم كاين جمعيات خيرية اللي عندنا اتصال بهم. احنا كي نوصلتهم نسلموهم التبرعات وهم يقوموا بالتوزيع حسب الحاجيات نتاعهم. نعم. جميل. احنا المهمة نتاعنا جمع التبرعات على مستوى عنابة ونقل هذه التبرعات الى غاية منطقة القبائل، ومن ثم تبقى المهمة ترجع للجمعيات الخيرية. نعم. جميل. شكرا جزيلا خردين من عنابة، شكرا جزيلا على المشاركة. شكرا راديو آن، مرحبا بكم في كل وقت في عنابة. إن شاء الله. شكرا. إن شاء الله. شكرا. ما زلنا متواصلين في ما راناش ساكتين على 077 77 66 98. اتصلوا بنا ولا كتبوا لنا كومونتير، كاين بزاف لي كومونتير غنحاول نقرا فو كومونتير. نروحوا لفاصل موسيقي صغير ونعاودوا نولوا بقاو معنا. عودة مجددة إلى بلاطو مرانا ساكتين. هذا العدد اللي خصصناه إلى يعني حرائق التي تشهدها الوطن والهبة التضامنية الكبيرة والشعبية اللي تعرفها الجزائر مع منطقة القبائل هذه الأيام. نربط الاتصال بالصحفي خلاف بن حداد المتواجد حاليا في تيزي وزو. أهلا وسهلا خلاف. كيف زاخدتو؟ مرحبا بك خلاف. إذا خلاف راك في عين المكان، يعني أنت متواجد ربما منذ اندلاع هذه الحرائق في تيزي وزو. أطلعنا يعني عن المستجدات في تيزي وزو. مرحبا بكم مستمعي راديو آن. دونك المستجدات سيكو يا اون اكالمي، يعني من ناحيه الحرائق راهي بدات تنقص ممسي يعني حرائق منا ومنا راهي تندلع، خاصه في عين الحمام في الاربعه تيرات مازال مناطق فيها النار، ولكن ماشي كيما البارح ولا البارح، يعني نقصت بزاف، ولكن مازال مازال دي بليسي راهم يتوافدون المستشفى ندير محمد تيزي وزو.
مازال دار الحرائق، ولكن نقصد يا اون كالمي امبورطونت بارابور لي دو بروميي جور. كنا شفنا يعني اليوم وصول طائرتين لكندا، اسكو وصلت لتيزي وزو؟ يعني شفتها انت يا خلاف؟ مازال ما وصلوش حتى لحد الان، مازال ما وصلوش، ولكن شفنا لي زيليكوبتر. الو نعم تفضل خلاف. الو كنزه تفضل خلاف رانا نسمعوا فيك. قلت لك لي كندا هداوين فينالمون هداوين لحقوا لي كندا، شفناهم يعني في منطقه في اعالي تيزي وزو، خاصه من جهه بني دواله، من جهه الاربعه تيراتن، يعني بداوا العمل تاعهم. كاين ثاني لي زيليكوبتر راهم يجوزوا تاع سورمون تاع الدوله. دونك والمواطنين مازال راهم، كاين مواطنين مازال راهم في الجبال، مازال راهم في القرى والمداشر، سواء اللي راهم يعسوا ونسي جامي باسكو الحرائق منسي كاين في واحد المناطق خلاص قضاو عليهم بصح تولي، يعني بتيتي تنسال برك وتولي. دونك تقدر دونك المواطنين باين اللي راهم مازال راهم يطفيو، وكاين اللي راهم يعسوا باسكو كاين قرى وين خرجوا كامل السكان، يعني هجروا القرى بسبب هذه الحرائق. اكزاكتومون، خرجوا كامل بسبب الحرائق. دركا راهم كاين ناس ممكن العائلات خرجوا، ولكن كاين لي جونيتو، كاين الشباب يعسوا على القرى هذيك، اون سي جامي يعاود تولي النيران. كاين دي زابيل شفتهم في فيسبوك خلاف، يقولوا باللي كاين قرى راهي محاصره حاليا، مازالها محاصره بالحرائق، يعني هل تؤكد هذه المعلومه؟ وي كاين قرى للاسف مازالها محاصره، ولكن قلت لك ماشي كيما البارح ولا البارح، يعني نقصت بزاف. يعني كاين قريه ولا زوج راهي في 4 تيراتن، وحده ثاني راهي في اثيشن، راهي مازال محاصره، ولكن باغلب المناطق تم السيطره على الحرائق لحد الان. بس كاين قرى مثل هذه القرى اللي راهي محاصره، البارح تم السيطره على الحرائق. ولكن قل لي خلاف، يعني هاد العائلات المتضرره اسكو وين راهي متواجده حاليا؟ كاين دي بيانفيتور شفنا في فيسبوك؟ لا كاين مثلا لما قريه تخرج كومبليتومون تروح القريه المجاوره، يعني كاين القرى المتآزره بيناتهم، يعني لما تخرج قريه تروح القريه الاخرى، يعني بريزون شارج توتال. لما يكون عائله ولا زوج كيف سواء القريه اللي مجاوره لها، ولا كاين محسنين في المدن، مدينه تيزي، مدينه عزازكا، فريحه ايضا، كاين محسنين اللي كبروا بالسكنات ديالهم. ربما فتحوا ثاني يعني لي سيتي يونيفرسيتير خلاف. لي سيتي يونيفرسيتير، لي زوتيل ثاني تراهم لي سيتي يونيفرسيتير ثاني. كنت مع الوالي البارح يعني كل لي سيتي يونيفرسيتير، يعني الاحياء الجامعيه كلها راهي مسخره يعني لهذا الشيء. وي مسخره للعائلات، يعني كاينين عائلات ما لحقوهمش النيران، ولكن من الخوف يجوا يخرجوا من ديورهم نتيجه. خلاف حنسالك يعني على الهبه التضامنيه في ولايه تيزي وزو. الهبه التضامنيه الحمد لله راهي يعني انا شفت البارح من اليوم الاول فيك الهبه التضامنيه، تفكرت اليامات الاولانيين تاع الحراك، قلت يعني نفس الشيء، ذلك التضامن، ذلك الحب، تحس باللي واحد كيجيك من 700 كيلومتر لتيزي وزو، تحس باللي جاي فرحان، ماهوش جاي باسكو بالسيف ولا راهو جاي عاند، ولا تحس جاي فرحان، جاي بربايتو و il est fier de ce qu'il fait, c'est le plus important. وباش يعني على بالي بزاف الناس راهي تسأل على واش راه صاري على المرحوم جمال جيمي الله يرحمه في الاربع تيرات، صرا ولكن مازال الهبه التضامنيه مازالها متواصله، ما نقصدش. البارح اللي جاوا من غردايه، من تلمسان، من وهران، من عنابه، يعني من كل تقريبا انا شفت يعني بليزيور ولايه، يعني ما حبسوش ننسي صرا ولكن مازال. جميل. دائما في موضوع المساعدات خلاف بن حدا أميرة بوجمعة معك في موضوع المساعدات، ربما الناس يهمهم الامر كيف يتم توزيع المساعدات في المناطق، في منطقه تيزي، في المناطق اللي تتعرض لحرائق الغابات.
مثلا في مدينه تيزي وزو، المدينه الجديده، كاين شارع بولفار كريم بالقاسم، شارع كريم بالقاسم. نعم. اين يعني يعني كل توت لي كارافان يلحقوا لهنا، يعني كل يعني لي دون يلحقوا لهنا لكريم بالقاسم. يتم جمع كل تلك التبرعات، يعني كل شيء، الماكله، الماء، يعني كلش في مستودعات في كريم بالقاسم مثلا. وثم يعني تري بون اورغانيزاسيون، يعني تنظيم ما شاء الله من ولاد تيزي وزو. يعني ومن بعد درنا دي ليست، يعني احصاء كل القرى اللي راهي متضرره بدرجات متفاوته. ثم يتم بعث، يعني يجيو ثاني دي يعني محسنين بالفرقونات، بالكوامن، بالسيارات، يعني كاريو هكذا واحد مر واحد. ثم لي زورغانيزاتور يبعثوا القرى والمداشر اللي متضرره، يعني لو بلو غراف يبعثوا له الاول، ونتبعوا يعني باش يعني كيفاش يتم الاحصاء، سواء بالهاتف، بالاتصالات الهاتفيه، ولا باللايف. مثلا كي نعملوا اللايف يقولوا لنا هاو هذه القريه راهي متضرره بزاف، راه يسحقوا الماء، المستشفى يسحق الدواء، او كاين وين يتجمعوا مثلا عائلات في سال دي فات، ولا يسحقوا الدواء، يسحقوا الماء، يسحقوا يبعثوا لهم في بلاص. يعني ما كانش يعني تنظيم محكم، الله يبارك. نعم. خلاف بن حدا، يعني بصفتك صحفي، يعني في هذه الظروف ربما يصعب الوصول الى المعلومه، يعني كيف يتعامل الصحفيون، زملائنا الصحفيون في يعني في عين المكان؟ تري ديفيسيل. انا نتعاملوا مع فقط مع المواطنين، مع السلطات، يعني نقول لك مثلا البارح باش تلاقينا مع الوالي، مع الشاب الكابيني تاع الوالي، لازمنا ساعه انتظار وساعه باش يقول لك ما نهضرش معك. باش نروحوا المديريه الصحه كيف يقول لك ما نهضرش، انا صبر مازال كومينيكي. باش تواصل مع مديريه الحمايه المدنيه، هي اللي تتواصل مع الصحفيين، ما يتواصلوا ما والو، يقول لك صبر ما كانش مانيش انا. الو، انقطعت المكالمة. شكرا خلاف على هذه المعلومات القيمة اللي قدمتهم لنا، يعني من عين المكان من تيزي وزو. كما راك تشوفي أميرة، يعني الهبة التضامنية متواصلة، يعني جاو الشباب وحتى الشابات، يعني شفتهم أنا في الفيديو من جميع ربوع الوطن، يعني من أجل التضامن مع أهل وإخوتنا في تيزي وزو. يعني هذه الصورة الجميلة جدا، كما قال خلاف بن حدا، فكرتنا في الأيام الأولى تاع الحراك الشعبي الجزائري. يعني نتمنى أن هذه الهبة التضامنية وهذا التلاحم سيتواصل، والجزائر ستخرج من أزمتها بفضل يعني تضافر الجهود. ونحيي ثاني أفراد الحماية المدنية، يعني اللي راهم يعني في الواجهة الأولى، يعني مع الحرائق، رفقة المواطنين وأفراد الجيش الشعبي الوطني اللي شفناهم، يعني راهم في عين المكان. نعم، حتى في الشوارع الجزائرية، في الجزائر العاصمة، إما يوم أمس فان جورني، اليوم كذلك صباح اليوم، شفت بلي بلوزيور بوان كاين بزاف نقاط جمع التبرعات. وكاين نقاط يعني البارح شفتها، كان يعني كانت هذاك وين بداو، كانت يعني كانت بزاف مواد قليلة، لكن صبح في ليلة واحدة يعني حتى وين المكان ما كانش يكفي من كثرة التبرعات، وصورة جميلة يعني جدا رائعة. وعلى بالي بلي مازالها متواصلة وراح تتواصل حتى في الولايات الأخرى. صورة تبعث الأمل أميرة، نعم. تبعث الأمل في نفوسنا، يعني وفي نفوس جميع الجزائريين والجزائريات. ربما كاين اتصال. نعم، اتصال. شكون معنا الفريق التقني؟ الو. نالو، شكون معنا؟ معك شاف رابح وراد. اهلا رابح وراد، اهلا، مرحبا بك في مراناش ساكتين. سافا وانتايا؟ الحمد لله. Vous êtes triste. الو. رابح وراد vous êtes en ligne؟ وي نسمع فيه. رابح مغني. وي رابح وراد معروف. تفضل رابح. نقول لك انا شفت لا كيسيون تاعكم تاع ليميسيون، بون جيت ديجا في ليميسيون تاعكم كذا، واش نقول لك، انا عندي انا ما عندهاش محل لا كيسيون، باسكو راني سور بلي لي زالجيريان يكملوا دائما بلي نون تاعهم سوليداريتي، وبلي على بالهم بلي واش صرا مع جمال الله يرحمه سي مينوريتي، بلي القبائل كيما لي زالجيريان كيما العالم كاع، كيما في لومانيتي كاع كاين لا بيتي زومان تكزيستي،
هكذايا. مهم. بلي كاين دائما عباد يروحوا يعمل بالهم هما لا جوستيس وهما راح يديروا جوستيس بيديهم هكذايا. مهم. وغلطه كبيره، وجيسبر الناس اللي راحوا داروا جوستيس بيديهم هما تاني يروحوا في ديما جوستيس ويقابلوا على الاعمال الفعال اللي داروهم، باسكو الطفل هذا اللي راح ما يستاهلش يروح هكذا جاي يعاون. وعلى بالي بلي انا يا كي فاسون بلاستي راني حزين وبزاف، اني ماشي غير حزين كما كاين كلمه برومي يقول لك اون سيري عندي اون سير تحرك في كل شيء ترمو جاني قلبي مشرى. انا ملي زواديه وحده من اللي مجوايح اللي مقيوسين اكثر نو مهم. لا فامي تاعي راهم تما فيلاج تاعنا تحرق، الزيتون تاعنا تحرق كاع واش حبيت هكا ولا لا. قراب بزاف على وين صرات الحادثه هذه تاع جمال الله يرحمه، وكان اسمه جمال، لازم الناس تعرف اسمه تشفى على اسمه. جمال بن اسماعيل يغني كيما انايا اونغاجي، بنادم فريمون اونغاجي بصح لا في لا توجور بوجي لا توجور ايدي لي جون. اي شي فريمون تريست سو سوار، تريست بالبزاف و يعني يوجع القلب كي تشوف باللي مازال كاين داير اكسيون هكذايا تاع العصور الوسطى تاع موين اج، تاع نخطفوا واحد كيما هكذا في الطريق ونقعدوا نصوتيو عليه ونعفسوا عليه. جيسبر تاني كاين حاجه امبورطون شوكات مثل الفيديو هادو، سي الناس كاع بالتليفونات، كاع الناس اللي كانوا رافدين تليفون في يديهم. ماشي هكذا لازم تولي ليمانيتي، الناس كاع حاسبين روحهم دي جورناليست اللي يحوسوا على الدم فريشكا وقاعدين رافدين تليفون باش يفيلميو، باش لي زابوني تاعهم ما بالي شكون يشوفوا واش راهم يفيلميو. حوايج كيما هكذا ما لازمش يصراو. On est en train de perdre notre humanité, on est en train de perdre notre sang-froid, on est en train de perdre notre intelligence. Et la bêtise humaine est en train de prendre le dessus, la haine, كاع الحوايج sont en train de prendre le dessus. Et c'est pas normal, ماشي نورمال كاع يتيك. حنا ماشي هكذا دايرين، حنا ماشي متوحشين، حنا ما ناكلوش اللحم خضر، حنا ما نعفسوش على الغاشي هكذا juste parce que ils ont été accusés ou là on pense qu'ils sont accusés. Tout le monde est innocent jusqu'à preuve du contraire, jusqu'à preuve de sa culpabilité. هكذا ولا لا؟ انا على بالي العباد هادو اللي داروا هاد الشيء ما يريبريزونتيوش القبائل، العباد اللي داروا هاد الشيء ما يريبريزونتيوش لي زالجيريان، هاد العباد اللي داروا هاد الشيء ما يريبريزونتيوش لا كابيلي اللي قتلوا جمال ولا كاع واش يصرى هاد الشيء هذا كاع يريبريزونت با دو تو كاع l'humanité, pas une once d'humanité dans ce qui s'est passé. Et voilà, je voulais dire ça, je voulais شكرا. رسالة بارطاجي هاد السونتيمون ونقول الحوايج هادوما. و جافي في ان بوست باسكو شفت كاميوات خارجين من الجزائر صافي 2 جور افواجا باش يروحوا يعاونوا ويستغيثوا بالقبائل تما. وراني سير بلي زالجيريان يزيدوا يكملوا في هذا الطريق، باسكو حنايا عباد تاع التضامن. حنايا اللي يغلب عندنا هو الحب، اللي يغلب عندنا هو التضامن، اللي يغلب عندنا هو الهيومانيتي، هو الانسانيه هي اللي تغلب عندنا في الجزائر، وماشي الحوايج هادو اللي نشوفوهم، وماشي الخلطه هذه اللي صايره في لي ريزو سوسيو. ولي ريزو سوسيو يرفليت با l'Algérie, il ne reflète pas l'être humain algérien, il ne reflète pas la personne algérienne, ni la personnalité de cette société entière. شكرا جزيلا ربح ولد على هذه الرسالة الجميلة. احنا رانا مضامنين معك مع عائلتك ومع كل الناس اللي راهي تعيش هذه الكارثة، ومضامنين مع كل الجزائريين. يعطيك الصحة ربح ولد. شكرا. إلى اللقاء. بون ايميسيون بصراحة. ما زلنا دائما على ما راناش ساكتين على 077 77 66 98. اتصلوا بنا، عبروا عن كيف تعيشون هذا الأزمة، ربما أزمة كلمة صغيرة، كارثة كيف تعيشون هذه الكارثة، هذه المحنة كما قالت زميلتي كنزة خطو. فاصل موسيقي صغير ونعاود نقولوا اتصلوا بنا. بلد 1.5 مليون شاهد، عودة مجددا لي ما راناش ساكتين. معنا اتصال هذه المرة من كندا، من عند محمود. أهلا محمود. أهلا، السلام عليكم. السلام، مرحبا بك محمود في ما راناش ساكتين. وش راك محمود؟ الحمد لله لاباس، الله يسلمكم. دونك سي جوست اون بتيت ريكتيفيكاسيون. اسمي لحلو فوالا لحلو سي كوريجي. ان شاء الله ايامنا تكون حلوه دائما حلوه. لحلو. Merci beaucoup, Inch'Allah. Merci beaucoup. Donc pour commencer, j'aimerais vous féliciter, vous remercier pour cette émission.
Merci, c'est un devoir. Hier, j'ai pas pu intervenir. Donc malheureusement, les événements se sont précipités. Malheureusement, j'ai vu une vidéo horrible hier, passée à l'Arba Nafi. Donc j'aimerais commencer par Shintarahmou ala Sida avec les touffants. Et puis aussi, ça nous laisse un peu vraiment profondément blessés après la grande catastrophe qui a frappé notre région, la Kabylie, et combien de gens qui ont perdu leur vie proche, ressources naturelles et tout, membres de famille. Donc voilà, qu'est-ce que je voulais dire. Il y a beaucoup de questions en fait qu'on doit poser. Concernant déjà qui a mis la Kabylie en feu. Ça c'est la première grande question qu'on doit répondre. La seconde question, on doit vraiment faire une enquête approfondie sur les circonstances de la mort de ce jeune Jimmy Lairabo. Donc apparemment, elle a été livrée la première fois à la police, mais après que la police, elle l'a remis aux gens, ou bien les gens ont pris ce jeune de force. Déjà, comment la police ont cédé à cette principe? Ça, c'est la première question qu'on doit poser. Et puis, ça ne reflète pas la Kabylie et ses valeurs. Bien sûr, en aucun cas. Et j'espère que cet acte ne va pas affecter la mobilisation des autres régions de l'Algérie. On est tous solidaires les uns des autres. On est tous frappés par le même malheur. Donc j'espère, pour répondre à votre question, j'espère que cet acte ne va pas affecter ou bien briser cet élan de solidarité. Oui. Vraiment, on est fiers de notre pays. Moi, en tant que Kabyle, en tant qu'Algérien, je demande des excuses à la famille de ce jeune, à son père, à sa famille, vraiment au nom de la Kabylie, au nom de toutes les valeurs qu'on partage ensemble. Vraiment, 1000 pardons. Inch'Allah يوصل. Oui, on vous écoute. Et puis voilà, donc c'est le seul point vraiment que j'ai sur le cœur que je dois dire. En Le plus, message est passé là. il y a des activités qui se font présentement en Europe, donc il y a des discussions présentement avec différents partis. En fait, ils veulent organiser un téléthon international pour toutes les régions touchées. Magnifique. C'est magnifique. Oui, par les incendies. Donc voilà, c'est tout ce que j'ai à vous dire. Merci beaucoup pour votre mission et merci pour tout le peuple algérien. Et Et puis voilà, il faut qu'on soit solidaire et essayer d'éviter les pièges en fait l'Aïssa Bahadi est en train de faire. Donc voilà. Merci Votre beaucoup. message est passé. Merci beaucoup Lahlou du Canada. Merci. Du Canada. مازلنا دائما على ما راناش ساكتين كنزه خطو. اذا يعني راني نشوف لي ريزو سوسيو اميره توصل انطلاق قافلات تضامن يعني من جميع الولايات. شفنا في خنشله يعني البوليده المديه العاصمه يعني الان يعني مازال هذه القافلات يعني تتنقل الى ولايه تيزي وزو محمله بمساعدات يعني للمتضررين من حرائق تيزي وزو يعني. وانا نشوف يعني في لي ريزو سوسيو كاين الدكتور بن خدة سليم يعني المعروف الغني عن التعريف يكتب يعني منشور فيسبوكي يعني جميل جدا يقول الابن يطفئ النار والأب يطفئ الفتنة. يتحدث على جيمي يعني الابن تنقل إلى منطقة القبائل من أجل إطفاء يعني النار والمساعدة والوالد تاعو كما شفنا مقبل على فيديو يطفئ الفتنة. وإن شاء الله نتغلب على هذه الأوقات العصيبة التي تمر بها الجزائر مثلما جرت العادة. جميل كان جميل نشوفوا تعليق ونشوفوا انه رغم المأساة ورغم يعني احنا نحسوا بالاب والعائله تاع الضحيه يعني رغم الحزن والالم يعني
دعا الى اطفاء الفتنه، وكان تعليق جميل جدا من عند اب جمال بن اسماعيل. اتصال. الو اسمع والو. تسمع فينا؟ الو اهلا. ناقص الصوت اللي نسمع فيكم أكثر. ناقص الصوت، راك تسمع فينا هكذا؟ فوالا هكذا طيب. تري بيان. شكون من وين ومن وينك تتصل بنا؟ معكم يوبا من ولاية الجزائر. اهلا يوبا من الجزائر، مرحبا بك في ما رانيش ساكتين. واش راك يوبا؟ لا الحمد لله ربي. قل لي يوبا كيفاش راك تعيش هذا ربما ما يحدث في الجزائر، هذه الحرائق، ما رأيك في كل هذه المستجدات؟ تفضل يوبا. لو صار حاجة لا يصير في بلادنا شيء مؤسف، نشوفوا أزمة اللي نمروا بها من كورونا، رحنا ليزانسوندي هذو ما واقعين. كاين ولايات منهم الولاية المضرة بزاف اللي هي ولاية تيزي وزو، شيء يحزن كامل الشعب الجزائري وفاة خونا جمال. نعم ربي يرحمه. يعني تعازينا للعائلة تاعو وتعازينا لكل الجزائر، خاطر هذا بطل من أبطال الجزائر ووقفة احتيال الأب ديالو عزوه وقولوا له الله يرحمه، هذا خونا وبطل من أبطال الجزائر. نعم ربي يرحمه ويلهم الصبر والسلوان لعائلة الضحية. تفضل يوبا رانا نسمعوا فيك. ما نسمع فيكم الحكاية لكن الصوت تاعك راه يجوز يوبا. الو تفضل يوبا تفضل رانا نسمعوا فيك. وثاني حبيت نوصي ميساج فوبا سيدي لهاد الامور هادو من الفتنه، فوبا براتيكي لا جوستيس. كاينه ازمه رانا نمروا بها، بريوريتي الازمه طفوا النار نعاونوا خاوتنا في تيزي وزو، اما باش نديروا العداله ما راناش عرفت باش نديروا حنا العداله. كاين جهات مختصه، كاين سلطات، كاين امن، كاين كلش الحمد لله. لازم نخليو هاد الامور لاهل الاختصاص. حنا بور لانستون الخدمه تاعنا سي لا سوليداريتي. صح. الشيء اللي قدرنا ماديا معنويا هذه ان شاء الله ربي يخرجها على خير ان شاء الله. وش رايك يوبا في حملات التضامن؟ واسك انت راك مشارك هنا في العاصمه في حملات التضامن مع اهلنا في تيزي وزو؟ يعني كنت نقول هاد الأزمة اللي نمر بها لاحظنا واحد التوحد، لاحظنا واحد التضامن اللي يدل باللي انه الشعب الجزائري شعب واحد. الشعب الجزائري شعب واحد. شفنا دي فيديو كثيرين كي تشوفهم قلبك تفتح. شفنا شحنات من عدة ولايات من تيزي وزو، شفنا اشخاص اللي ما قدروش زي ما نقولوا بالاعانات الماديه مشاو برجليهم يعاونوا اشخاص تما. شفنا لا سوليداريتي ثاني بين القرى اللي فتحت ابوابها للناس اللي منكوبه. تكون تشوف في الفيسبوك، تشوف في بوبليكاسيون واحد يحقق لهم يعني قادر نستوعب عائله ولا نستوعب زوج عائلات في البلاصه الفلانيه ويخلي الرقم تاعو. يعني حاجه اللي تفرح وحاجه اللي مؤشر على التضامن والاخوه في كلش. صحيح. والأخوة ميزة يتميز بها الشعب الجزائري يعني منذ قديم الزمان، هذه الميزة الجميلة جدا. وشفنا في عدة محن جست عليها الجزائر. شكرا جزيلا يوبا. جزيل الشكر يعطيكم الصحة. عبد النور اسماعيل ou Abdoul Ismail nous dit non, au contraire, l'élan de solidarité va augmenter. نروحوا لفاصل موسيقي صغير ونعاودوا نلقاو معنا. Diego Sanchez a dit au contraire, je pense que ça permet de signifier qu'à travers cet acte, l'élan de solidarité ne fera qu'augmenter. عندنا اتصال من نوفل من كندا. أهلا نوفل. مساء عليكم. مساء الخير. مساء الأنوار. مرحبا بك في مرحبا. Noufel Kaoulaz de Montréal. Écoutez, pour répondre à votre question rapidement, je ne vais pas prendre beaucoup de temps. Je vais vous raconter un peu la journée d'hier. Ça a bien commencé parce qu'on a un décalage horaire, donc le matin à 8h, il était à peu près 15h, comme c'est derrière. Oui. On voyait tout l'élan de solidarité et ça,
Je pense qu'aucun Algérien au monde était insensible à ça. Donc, أنا واش بكيت رايح الخدمة ونبكي برك في الطريق على واش نشوف la solidarité, etc. La fierté qui remonte en nous. Et puis, l'effondrement en voyant la vidéo du jeune Jamel, Rabbi Yarahmou, c'est sûr, pas d'amalgame. La violence existe partout. Rabbi Yarahmou, وربي يهدي ما خلق ان شاء الله ربي يكون في العون pour la Kabylie, que les gens s'en sortent, que les gens se protègent aussi parce que le virus reste toujours présent. Voilà quoi. Je pense qu'aucun Algérien n'a dormi cette nuit. Je vous le dis clairement. Ce matin en me réveillant, j'appelle mes parents qui vivent également à Montréal et également personne n'a dormi de la nuit vu les images qu'on a eues. Comme je l'ai dit, l'œuvre d'une minorité qui peut détruire tout un pays. Mais bon, nous avons tous confiance en les Algériens et nous croyons en vous. Aussi, vous rappelez à notre terre natale que les Algériens de la diaspora, vous ne pouvez pas imaginer à quel point on est effondré par ce qui se passe. On aimerait être présent, on aimerait aider, on fait de notre mieux. Mais c'est très compliqué actuellement. Et puis voilà, donc ربي يقدركم وربي يكون معكم وان شاء الله ربي ما تطيحوش في الفتنه وربي يرفع علينا هذه كلها ان شاء الله. C'est terrible. Oui, c'est le mot. يعطيك الصحة نوفل على الاتصال. Continuez votre émission et mes félicitations. Je vous suis souvent et toutes les émissions de Radio M offrent une très très grande qualité. Et vous avez beaucoup de personnes qui vous suivent partout dans le monde. Vous faites du très bon travail, Rabbi Ma'akum, et on s'en sortira tous ensemble, Inch'Allah. Inch'Allah ya Rabbi, Inch'Allah نجوزوا هذه المحنة إن شاء الله يعطيك الصحة نوفل. بسلامة. ما زلنا دائما على ما راناش ساكتين نقطع الاتصال مع نوفل. Excusez-moi. On va continuer, on va marquer une petite pause ونعاودوا نولوا لحقة الربعة. مازال نستقبلوا الاتصالات تاعكم. كاين يا beaucoup d'appels اليوم. نستقبلوا كاع الاتصالات تاعكم ونسمعوكم et on fera passer tous vos messages. عودة مجددا لي ما راناش ساكتين مازال متواصلين نستقبلوا اتصالاتكم هذه المرة من تلمسان. قبل ما نولي لك نزختوا نستقبلوا اتصال نولي لك تلمسان. أهلا أنيس. أهلا السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك في ما راناش ساكتين. الله يسلمك. واش راك أنيس؟ البارح ما قدرناش نرقدوا البارح من وسرة. وي مثل هو الحل لأغلب الجزائريين. أنا كنت نتمنى أني نشوف. أنا تبعت السؤال اللي حطيته تبعته في فيسبوك وكنت حاب نانترفوني غير باش نقول لكم باللي جو بونس باللي هذا الشيء اللي راهو صاري كاع راهو جاي ضد جسر التضامن اللي راهو يصرى ما بين الولايات ومنطقة القبائل وتيزي وزو. نعم. أنا اليوم أنا من العاصمة اليوم راني في تلمسان يعني يومين من لا ريكولت يومين وحنا نجريو مع دي اسوسياسيون حابه تساعد. جميل شفت العجب شفت شي صوالح ما كنتش نظن اني نشوفهم. شفت في تلمسان. احكي لنا على هذا. وصف لنا واش شفت. ناس تمد في صوالح عزاز عليها. شفت ناس تمد في حوايجها. شفت ناس تمد في دراهمها. ما كانتش ما على بالهاش وين راهي رايحه هذا الصوالح. ما على بالهمش وين رايحين هذه المساعدات. بصح قدمت ومدت. ومام اليوم يعني بعد وسرى البارح اليوم رانا صبحنا رانا نطمو شويه هكذا نديماري وتيزي وزو. شفنا ناس يجوا يقولوا لنا هاكو روحوا يا سيدي في سبيل شاهد اللي مات في سبيل جمال اللي مات. حنا ما راناش نقولوا نسكتوا على وسرى على جمال بصح ما تنساوش باللي بدينا هذا الشيء على جال منطقه راهي تستحرق. كاين ناس تحرقت لهم ديارهم ماليهم تحرقوا الناس ماتت ماشي على جال مجموعه من الارهابيين نقدر نسميهم
بنا برضو واش صرا في القضيه. انا نتمنى انه العداله هي اللي تدبر راسها. طبعا صح حنا اوطونك شعب شغل بدينا في تضامن نكملوا فيه، دوك ما يهمناش شكون وكيفاه وعلاه، نقدروا ناجلوا القضيه هذه الى ما بعد، خلونا نكملوا في واش صرا. انا نتمنى ما من الاعلام وما من الصحفيين والصحافه انها تجبد شويه على هذا الموضوع، باسكو النفوس راهي تغلي، باللي مليح باللي ماشي مليح، مليح في كل بلاصه واللي ماشي مليح في كل بلاصه. واحد ما كان يستنى في ناس الجزائر كاع في الولايات كاع ما كانوش يستناو الهبه التضامنيه هذه كاع تيزي وزو. كاين ناس ما حملتهاش، كاين ناس ما حملتش التضامن هذه، كاين ناس ما حملتش تشوف الكاميوات من كل ولايه زاد ميل تيزي وزو، والناس تبكي معاهم والناس تنحرق معاهم والناس تشم في ريحه تتخاخن معاهم. هذه ما حبوهاش. خلونا نكملوا في واش رانا نديروا، خلونا نكملوا في التوحد، خلونا نكملوا في السلميه، باسكو ما كاين ما عندناش حل من غير هذا الشيء. شغل احنا نرفدوا بعضانا. انا شفنا الدوله كيفاه غايبه، شفنا التسيير الكارثي للكورونا، شفنا التسيير الكارثي للحرائق، شفنا الدوله واش ما دارت والو. خلونا فيما بعضنا، ماذا بينا ما نعاودوش نفتحوا دي سوجي اللي راح يدونا للحيوط، راح يصدمونا في حيط. يعني حتتنقلوا الى ولايه تيزي وزو نتايا انيس؟ حتنقل وقتاش حتروح؟ ان شاء الله نقلعوا. انا طمينا واش لازم ينطم، بعد نص ساعه رانا رايحين تيزي وزو نكملوا في واش بدينا. شيء جميل جدا. قل لي انيس، اسكو عندك معلومات حول ربما المساعدات اللي تنقل لمناطق اخرى من غير تيزي وزو انيس؟ كنت صباح تكلمت مع واحد صديقي، قال لي باللي ناس كيكدا ثاني راهي متضرره، ودوك شفت عبر الفيسبوك باللي حتى في بجايه وجيجل كاين حرائق كبيره والناس راهي تخرج من ديارها. نظن باللي الى احنا لحقنا وشفنا باللي كاين بزاف مساعدات لحقت تيزي وزو وبما فيه الكفايه. نظن انه من الاحسن نعاودوا نتوجهوا للمناطق اللي راهي متضرره، سبيسيالمون تيزي وزو، مي الناس اللي راهي متضرره دوك ما نحوسوش نفهموا وين ولا علاه ولا ماذا بينا شغل نعاونوا الناس وخلاص. في تلمسان يعني ربما كاين كيفاش يقولوا عنوان ولا باش الناس تقدم لكم تبرعات، ولا كاين مقر او جمعيه؟ كاين الجمعيات كاع والناس كاع راهم يسونتراليزيو في لي دون في واحد الحانوت واسمه مون كيك اون فاس لا بنك سوسيتي جينيرال في حي الداليه. يعني حي الداليه بالولايه اون فاس لا بنك سوسيتي جينيرال، حانوت تاع بيع مواد التغليف والحلويات واسمه مون كيك. رانا نسونتراليزيو كاع لي دون تما. كاين 2 فورغون يديماريو اليوم و1 فورغون يديماري نهار السبت. دونك اللي عنده كشعب ولا يحب يعاون ولا سبيسيالمون للمناطق المتضرره يروح لهذاك الحانوت ويتبرع ويساعد. شكرا انيس، بالتوفيق يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. فيك بارك. نعاود نذكر بالمكان الناس تلمسان اللي يحب ربما يعاون ويبعث مساعدات صغيره ولا كبيره، ما يهمش، كل مساعده مرحب بها في حي الداليه، في تلمسان حي الداليه، في حانوت واسمه مون كيك، حانوت لمواد التغليف والحلويات نعم. فاس سوسيتي جينيرال، فاس سوسيتي جينيرال في حي الداليه في تلمسان. نتمنى انه نكونوا مدينا صدى لهذا طبعا الانيشيتيف. عن اخر المستجدات اميره، اولا نذكروا بالحرائق. يعني الحمايه المدنيه اليوم قالت باللي راهي تعمل على اخماد 92 حريق في 16 ولايه. يعني نعم. كارثه كبيره. يعني اكبر هذه الحرائق سجلت في تيزي وزو ب 37 حريق، الطارف 15 حريق، في جيجل 8 حرائق، بجايه 11 حريق، سوق هراس 4 حرائق، وحريقين في كل من البوليده، عندنا بقال مسكيكدا، عين دفله وشلف، وحريق واحد في البواقي البويره، تبس سطيف وبومرداس. ان شاء الله يعني يتم تسخير جميع الامكانيات من اجل اخماد هذه الحرائق. يعني اخر المستجدات ولا اخر الاخبار، رئيس عبد المجيد تبون
اليوم على الساعة 8 سيلقي خطابا على الأمة يتحدث أكيد على هذه الحرائق. يعني هذا وش عندنا. وكذلك تذكير فقط، وصلت طائرتين كنداغ إلى مطار هواري بومدجان اليوم الخميس لإطفاء الحرائق التي تشهدها ولايات الوطن. ابقوا معنا على برنامج سكتين على 077 77 66 98 تتواصل الاتصالات، وراح نستقبلوا أول اتصال بعد الفاصل. ابقوا معنا. 64 دقيقة مازلنا متواصلين مع ساكتين حتى يخلصوا الاتصالات معنا، ماشي حتى يخلصوا الاتصالات يعني كي يخلص وقت البرنامج يخلص وقت البرنامج. معنا اتصال من خنشلة هذه المرة من عند عبد الغني. هلا عبد الغني. اهلا، السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته، مرحبا بك في برنامج ساكتين. الحمد لله، ميرسي. بون حبيت نبدا الساعة شوية بميساج بور تو لي زالجيريان. تفضل. باسكو الصيف هذا وبزاف الصيف اللي فات واللي قبله تحرقوا بزاف الغابات تاعنا، آلاف الهكتارات راحت. الور حاب برك نتكلم مع الشعب الجزائري كامل. هذا المساحات كامل لازم الشعب الجزائري عاود يبنيها ويستغلها. انا ننصح برك لو بابل في كل دوار وفي كل بشرة، ماذا بين الناس تاع الخير وكذا، باسكو الشعب الجزائري برك عنده غير روحه برك. ماذا بينا ان شاء الله اذا يقدروا يديروا يشوفوا في البتي فيلاج يديروا كالكو بيبينيير ويوظفوا شويه الناس هذول العاطلين اللي ما يخدموش مساكن الزواون اللي يقدروا ويحبوا يخدموا الغابه ويخدموا بلادهم، ويعاونوهم باش يعاودوا يشجروا هذه الغابات بملايين الاشجار. وثاني يهفلوا هذا الكوتي. حاب نزيد ننصح في حاجه، باسكو فرنسا كي كانت هنا قبل استغلت الغابات تاع الجزائر كامل، غرسوا فيها اشجار اللي راهي اشجار مثمره تفيد المجتمع. من اللي جا هذا النظام الفوايو هذا دورها لنا غير صنوبر ما فيه حتى فايده. الوغ الشعب الجزائري لازم درك يبني بلاده وينسى هذا السيستم هذا. ماذا بينا يغرسوا اشجار اللي فيها فايده. كاين بزاف خلاص، كاين الخروب، كاين التين، كاين البيستاش، كاين بزاف اشجار اللي تلاوي الجفاف وتولي مصدر دخل الشعب الجزائري، باسكو الشعب الجزائري مسكين راه مطحون. اقتراح جميل عبد الغني. اقتراح جميل عبد الغني. ماذا بينا باسكو علاه نهضر هكا، باسكو الشعب هذا مسكين ما عندوش دوله، لازم يبني الدوله تاعو وحده درك. اذا فاعلين الخير هذا الشعب الجزائري ومتضامن توجور من اللي كانوا وما يخليش بلاده. مي درك الكوتي بوزيتيف سيكون لازم نعاودوا نعمروا الغابات هذو بحاجه تاع فايده. لي بتي فيلاج هذو الناس تعاون من برا من الداخل، يعاونوا شويه يديروا دي بيبينيير للناس ويوظفوا شويه ناس باش يعاودوا يبنيوا البلاد هذه. باسكو البلاد هذه لو كان نخليو هذه المافيا كي بدايه تكمل معاك راح تقضي علينا كامل. عبد الغني، انت من ولايه خنشله وكنا شفنا قوافل ماشي قافله وحده من ولايه خنشله، شباب ولايه خنشله يتنقلوا الى ولايه تيزي وزو من اجل المساعده في اخماد النار. ونذكروا انه ولايه خنشله غيصامه ما عندهاش بزاف، يعني واجهت يعني كارثه في الجبال تاعها. يعني ربما راهم عندهم تجربه هاد الشباب وراحوا، يعني واش تقدر تقول لنا في هذا الموضوع؟ الشعب الجزائري راه شعب عظيم الصراحه. صح كي يقولوا شعب عظيم ماناش نهضروا على السيستم هذا. مش الشعب هذا في روحه متضامن بزاف، خلاص رانا عايشين في وسط الناس تتضامن في كلش. لكن الشعب هذا مسكين غبلوا هذا السيستم. الفو دركا كي تسمعي انت المينيستر تاعهم تاع الداخليه ولا وكيل الجمهوريه البارح كيهضر قال بالفعل تفاعل دركا. مش يجي واحد كيما اللي يهضروا معاكم يقول لكم لازم ننساو. ما ننساوش، ما يصلحش ننساو. هذا اللي شعل النار تاعنا شعلها البارح وشعلها اليوم وشعلها في خنشله وشعلها العام اللي فات، وكل نهار يحرقوا فيها. ما يصلحش كيماك. اوليو نقول لك كل نهار نروحوا نجري ونروحوا نطفيو نحبسوا الساعه نقولوا اليد هذه اللي تحرك في بلادنا وين راهي. سي با كوم سا. كيفاه ننسى؟ شكون ينسى اللي يحرك في بلاده؟ ودرك انا شخصيا انا مواطن جزائري نتوجه الوزاره الداخليه اللي قال بفعل فاعل نحاسبه هو نقول له روح انت جيب لي اليد هذه اللي شعلت البلاد وين راهي. لازم تحاسبوه. سي با نورمال. وكيل الجمهوريه هذا كيف دونك انا ناسيوري لك باللي بعد سمانه ولا شهر الناس كلها تنسى الحكايه. سي با نورمال. كيفاه ننساو اللي يحرك في بلادنا وساكتين عليه؟ ما يصلحش كيماك. تعاود لو ميساج باسكو الشعب الجزائري فينا مو على بال مشكل راه تيم بارتي في هذا النظام هي اللي تحرك البلاد. انا نقول لهم حاجه برك، اذا راكم تحرقوا في هذه البلاد هذه باش توجدوا تقولوا بلي هذا النظام ماهوش مليح وتبوا ماشي مليح، ما يهمناش لا تبوا نتاعكم ولا اللي راح تجيبوه نحيوه نورمال وجيبوا اللي تحبوا بعدوا على الشعب برك. ما تحرقولوش الغابه تاعو وما تحرقولوش بلاده برك. هذا ما نحتاجه.
بعدوا علينا سيدي، خليونا نبنيو بلادنا، ما نعم تحرقوا لناش بلادنا. نعم، شكرا جزيلا شكرا عبد عبد الغني، الغني. شكرا جزيلا. نظن انه انقطع الاتصال مع عبد الغني. شكرا جزيلا على الاتصال. راح نواصلوا نستقبلوا اتصالاتكم. 26 دقيقة راح نستقبلوا اتصالات اخرى. بقاو معنا دائما في مرناش ساكتين. نعم كاين يعني على مواقع التواصل الاجتماعي راهو بكثرة يعني هاشتاغ لا للفتنة وخطاب الكراهية لا يمثلني. يعني الجزائريين راهم واعيين الحمد لله الآن، وهذا الشيء اللي راهو باين في مواقع التواصل الاجتماعي، وحتى يعني في الميدان ولا في شوارع تاع العاصمه يقولوا بلي ما لازمش تكون الفتنه، يعني خاصه على مواقع التواصل الاجتماعي. وكنا شفنا مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك تويتر انستغرام يعني كيفاش ساعدت سواء في ازمه كورونا ولا في ازمات سابقه في يعني في تلاحم الشعب وفي توحيد الشعب. يعني الان لازم حسن استعمال مواقع التواصل الاجتماعي وعدم الانسياق وراء خطابات الكراهيه والفتنه. يعني احنا ما راناش نقولوا بلي هاد المجرمين اللي قاموا بالفعل البارح في يعني في المنطقه هذه ما لازمش يتحاسبوا، لازم يتحاسبوا، ولكن حذاري من يعني دعوات الفتنه وخطابات الكراهيه. يتحاسبوا. لازم العدالة تاخذ مجراها، والعدالة أكيد. تقول، والجهات الرسمية تقوم بعملها. ماشي يعني ما نخليوش العدالة تندر من عند المواطنين، لكن الجهات الرسمية. اتصال آخر. من وين هذه المرة؟ سمير من فرنسا. أهلا سمير. السلام عليكم، يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة. انت يعني le travail que vous faites. مرحبا بك. هذا واجب، c'est un devoir. Je voulais présenter mes condoléances la famille de la victime Jamal, Allah يرحمه ربي يرحمه, ou ainsi que le peuple algérien, parce que on a perdu un frère. Oui. On a perdu aussi des gens de la Kabylie, partout un peu dans le pays, que ce soit le Covid ou là des incendies. Ou نطلبوا لهم الرحمة إن شاء الله, وباش نقولوا لهم تاني ياخذوا الحذر ويفاssent attention à ce qui se passe, parce qu'on est géré concrètement par un État voyou qui utilise tous les moyens باش se venge du peuple هذا, باش يعاقبوا. Parce que ce qui se passe en Algérie, c'est une vengeance d'un État voyou sur un peuple qui s'est révolté. Concrètement, c'est ce que l'État algérien il se retrouve dans une impasse. Il use en fait des moyens qu'il a acquis au fil des ans pour contrer le peuple hadaya qui veut se révolter, qui se laisse pas faire, qui s'organise wahdo, qui arrive à faire avancer les choses wahdo sans l'appui soi-disant un pseudo-État. Oui Samir, oui, merci beaucoup, votre message est passé Samir. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة. انت اللي اتصلت بنا سمير. ما زلنا دائما على ما راناش ساكتين. في كومونتير متواصلين، مانيش قادره نقرا لي كومونتير لانه كاين بزاف. كملوا اتصلوا بنا لما لا في الدقائق الاخيره لعدد اليوم. نذكركم برقم الهاتف هو 077 77 66 98. نفتحوا لكم مجال تعبروا كيفاش راكم تعيشوا هذه الاوقات الصعبه، كيفاش راكم تعيشوا معها، كيفاش راكم تشوفوا الهبه التضامنيه. لما لا عطيونا معلومات حول ربما نقاط جمع تبرعات، لانها مازالها متواصله، راح تتواصل لايام، اما لتزوزو او لكل المناطق اللي وين العائلات، وين كاين اضرار عائلات تعرض أو عائلات يعني ضحايا الحرائق. نظن أميرة في كل البلديات كاين نقاط اللي يعني وين يدوا الناس تبرعات. يعني تلقيت يعني عشرات الاتصالات يعني منذ بداية جمع التبرعات. كنت نقول أنه كل الأحياء ماشي كل بلدية، كل الأحياء يعني في جميع الأحياء. يعني البارح كاين وحدة صديقة عيطت لي قالت لي في ملعب 20 أوت، نظن ملعب 20 أوت في بيلكور، يعني فتحوا يعني الملعب من أجل
أجل يعني جمع التبرعات. كاين يعني محسنين في شيفالي يعني في حي 20 أوت وين راهم يجمعوا التبرعات. نعاود نذكر في فالديدغا يعني كاين يعني مطعم 99 اللي راهو يجمع التبرعات. كاين السيده اللي عيطت لنا البارح من لاكخوا يعني كاين قدام واحد لافارماسي في لاكخوا في القبه ثاني كاين حمله جمع التبرعات. يعني نظن انه جميع الاحياء وجميع الشباب الجزائري ماشي غير في العاصمه في جميع ولايات الوطن راهم مجندين من اجل يعني مساعده اهلنا في تيزي وزو. يعني شفنا يعني صور جميله جدا اميره. نتمنى ان هذه الصوره واكيد ماشي نتمنى اكيد انه هذه الصوره رايحه تتواصل لانه الشعب الجزائري يعني بطبعه يتميز بهذا الروح التضامن. وكان المتصل المقبله نسيت الاسم تاعو قال لازم نتحلوا بالسلميه يعني السلميه اللي رسموها في الحراك الجزائريين ومازال السلميه هذه لازم تتواصل يعني في جميع المراحل تاع هذا الوطن. هل من متصل الفريق التقني نروحوا لفاصل موسيقي صغير ونعاودوا له بقاو معنا. الو سمير. وي اهلا سمير. وي سمير. Oui, bonjour. Bonjour Samir. Oui, bonjour. Merci de prendre mon appel déjà. Merci à vous de nous avoir appelé, Samir. Comment? Merci à vous de nous avoir appelé. Oui, écoutez, je vous ai appelé parce que j'ai été un tout petit peu interpellé par le titre de l'émission. Enfin, de l'interrogation en fait, qui fait office de titre de l'émission. C'est-à-dire par rapport à ce qui s'est passé malheureusement dans une région d'Algérie, en l'occurrence à Tizi Ouzou, et qu'ensuite, est-ce que cela allait arrêter en fait l'élan de solidarité, freiner on va dire, non pas arrêter. Voilà, mais je ne pense pas que ça soit quelque chose. Enfin, je veux dire, pourquoi lier des choses. Enfin, moi, personnellement, en tout cas, ça n'engage que moi, bien sûr. Oui, mais je pense que à un moment donné. Je pense qu'il faut qu'on fasse attention tous à la sémantique et au choix des mots. Parce que pourquoi lier, je veux dire, un crime odieux qui est un crime qui aurait pu se passer ailleurs, dans une foule déchaînée ou après ce qui s'est passé. Donc c'est vrai que certaines personnes ont voulu faire justice par eux-mêmes et que c'est quelque chose qui aurait pu malheureusement se passer. Mais c'est vrai que c'est quelque chose aussi qui nous renvoie à des images d'atrocités qui se sont déroulées en Afrique. Malheureusement, lors des génocides et tout ça, c'est ça en fait, brûler des êtres vivants et tout ça. Mais on en est justement arrivé à ça. Et moi, je pense que la question est de savoir, mais pourquoi en étant arrivé à ça quand même dans ce pays qui a connu une guerre de 10 ans, qui a eu quand même 200 000 morts, qui a eu, il y a même pas 60 ans, une guerre où il a perdu presque un dixième de sa population. Pourquoi on arrive là? La faille, elle est où? Où est-ce qu'on a failli tous? Que ce soit nous, les citoyens lambda, que ce soit les intellectuels, que ce soit le gouvernement. Absolument. Enfin, absolument. Je veux dire, mais pourquoi ça ne va pas? Pourquoi ça ne va de pire en pire? Pourquoi on a bataillé pour trouver de l'oxygène ici en France, pour trouver des concentrateurs d'oxygène et de catastrophe en catastrophe, et on en arrive maintenant à regarder impuissants les forêts de la Kabylie et d'ailleurs parce que c'est d'ailleurs aussi d'Algérie, parce que c'est pas que la Kabylie qui a été touchée, brûlée sans être capable de faire quoi que ce soit. Et quand les gens vont aider, il y a un crime. Et puis l'Ouali qui parle qui commence par des soupçons de crimes, je veux dire, sans donner la preuve, comment dirais-je, donc, d'actes volontaires. Oui. Et sans avancer de preuves dans un pays qui se respecte. Enfin, je sais qu'on est en Algérie, mais tout se construit de toute façon. Bien sûr. On avance par des choses comme ça, on peut, je veux dire, et puis jeter l'opprobre sur écoutez, nous sommes tous atterrés, moi, toutes les personnes que je connais, et on essaie de trouver au moins quelque chose d'équilibré, surtout d'humain, parce que je pense qu'on est en train on est en phase de perdre un peu une part de notre humanité quand même, on va l'oublier. On arrive à J'espère pas, Samir, j'espère pas. Mais je l'espère pas, bien sûr, c'est mon pays, c'est un pays que j'aime beaucoup, on lui souhaite que
que le meilleur, je veux dire, voilà, oui. que le meilleur. Mais je veux dire que c'est juste que moi je pense que cela ne va pas s'arrêter parce que c'est les liens qui sont entre les Algériens, quelle que soit leur région, sont beaucoup plus forts que ce genre d'actes un peu isolés qui auraient pu se dérouler ailleurs. Mais voilà, ça nous renvoie aussi à nos responsabilités tous autant qu'on est. C'est pour ça que moi la sémantique en fait le choix des mots, les éléments de langage. Et quand j'ai vu votre interrogation, ça m'a un tout petit peu interpellé. C'est tout ce que je voulais vous dire. Merci beaucoup Samir, j'espère que l'enquête apportera des éléments de réponse. Oui, on va laisser maintenant à la justice de faire son travail. Enfin, on va laisser la justice faire son travail. Oui. Voilà, bon courage à vous. Merci beaucoup Samir, au revoir. Au revoir. ما زلنا دائما على ولا في ما راناش ساكتين في استوديو راديو ام مع كنزة خطو اللي راهي منورتنا كيما البارح كيما اليوم نورتينا اليوم في ما راناش ساكتين. فاصل موسيقي صغير ونعاودوا نبقاو معنا. عودة مجددة إلى بلاطو ما راناش ساكتين وعندنا اتصال من عين دفلة. ألو؟ وي بونسوار. بونسوار بلال، واش راك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. عندي كلمات خفاف برك حبيت نقولهم على هذا واش الشيء هذا اللي راه صاري تفضل اللي راه نقضى. تفضل بلال. بريميرمون قبل كل شيء ان شاء الله ربي يفك الحوال وان شاء الله الفتنه هذه تطفى والنار هذه تطفى وتصفى القلوب وتريقل. حنا في عند فلوس راح نقولوا لازم يلفوا هادو العباد اللي داروا الشيء هذا وخونا جمال الله يرحمه ويسع عليه ويجعله في الجنه ان شاء الله. لازم يتعاقبوا بنفس الطريقه اللي داروها في خونا جمال الله يرحمه. لازم يتقتلوا ويتحرقوا. احنا اسمح لي بلال، احنا نتمناو العداله هي اللي تاخذ الحق تاع خونا جيمي. ما كانش عداله في البلاد، يعني عداله لازم يتعاقبوا بالطريقه اللي كسلوه بها. احنا لا بلال احنا ما نشجعوش على مثل بلال اون نو كوريج با لو مال بار لو مال. بلال لازم يتعاقبوا بنفس الطريقه اللي كسلوه بها. لازم يتقتلوا عفسا بالاجل ويتحرقوا كما قتلوا خونا جمال الله يرحمه. والسلام عليكم. يعني احنا لا نشجع على مثل هذه الافعال، وبالعكس احنا ندين يعني قتل وحرق يعني انسان كما احنا. نتمنى انه العداله تاخذ مجراها يعني ويعني تعاقب المتسببين ولا المجرمين اللي قاموا بهذا الفعل للجميع الجزائريين يعني ادانوه. هذه هي اميره. نعم، تتواصل الاتصالات تاعكم رانا نستقبلوها على 077 77 66 98 الرقم اللي كنتوا تشوفوه تحت الشاشة. نعم، نروحوا لفاصل صغير موسيقي ونعاودوا نبقاو معنا. من عند دفلة اكو معنا من عند دفلة نروحوا لبوفاريك هذه المرة مع خالد. اهلا خالد. الو. وي خالد، اهلا، مساء النور، مرحبا بك في ما راناش ساكتين. لاباس سافا خالد، وانت يا واش راك؟ انا شوي تريست فرونشمون جو سوي تريست. كوم نو توس كلكو مو عيط باسكو الله يرحمه جمال هذا يما توشي. وي البارح كي شفت لي فيديو جي بلوري. aujourd'hui كي نشوف لي فيديو j'ai les larmes aux yeux devant les gens, j'ai les larmes aux yeux. Franchement ça va être une tache noire et je suis vraiment touché. Je vais pas laisser ma colère prendre le dessus. C'est juste pour dire les gens qui ont fait ça, oui. Vous êtes assez bêtes pour vous faire, qu'on vous manipule et faire un crime pareil, odieux, barbare. L'inquisition, l'ère médiévale, je sais pas, Rani Hayr. Rabbi, le bon Dieu, quand il nous juge, si on va en enfer, يحكم علينا ويعطينا الميزان ويقول لك يا تروح لجهنم ولا يعطيك يوري لك. نعم، يكون ارحم. نعم سي اونتو. انا عيطت لهذه فرونشمون الله يرحم كاع اللي ماتوا وانا متضامن معاهم القبائل اللي تضروا ورانا معاهم وكنا ماناش ملاح والشعب كاع الجزائري يحبكم. هذه هي نحبوهم. مي سي جون لا كي اون يا دوزيام فو راهو شعل. هذه سي دي جون اكستريميست de part et d'autre. Les chaloubina nar, les gens ici, là-bas, à l'extérieur qui nous manipulent, qui manipulent des jeunes qui sont bêtes pour faire un crime aussi odieux. Anna, franchement, je suis pas un de ses parents.
انا جو كونساي سي جون لا تاع لي جون ساج تاع الاربعه نثيرات يحبوا بلادهم واللي يحبوا كي لاي يروحوا لا فامي تاع لو ديفان يطلبوا السماح ils essayent de réparer l'image parce que c'est une guerre d'image. وخذونا انا جون بو بلو خلاص. انا شوفي الحراك حملنا، بوتفليقه حملنا، الارهاب حملنا، مي ان كريم باغي والله رغبني بزاف والله راني ندمع عليه يا خويا. حسبي الله. والبنادم اللي داروا هذو لي جو دي هذو لي اكستريميست دو باغ اي دوتر جو سي با كل واحد واش يعيط لهم، هذو لي سيباراتيست، هذو لي مانيبيولاتور، هذو يخلصوا الدنيا واخره. وهذو راهم يتفرجوا علينا من ليترونجي، ميم هذو لي جون سوا ديزون سيباراتيست ولا دو بون ils sont manipulés à l'étranger. Ayez honte, moi la décence 3 jours قسمة le deuil تاع ce bonhomme, c'est un crime يا ناس، c'est un crime contre l'Algérie, contre الشهداء. لهنا يربحهم. هذا واش حبيت نقول، désolé si je me suis emporté. Je connais tous loyal à ce pays, on s'adore. Kabyle, arabe, on s'adore. C'est واحد ما يسيبارينا et on est là et on restera toujours. Mais c'est bête. Je dis même pas que c'est des êtres humains, c'est des gens bêtes parce qu'ils ont passé le cap, ils ont brûlé quelqu'un. C'est un crime ignoble. Hitler وداهم لي كون، عطاهم يريحوا شويه. هذا داروا franchement je sais plus même l'inquisition les sorcières قراو عليهم بالدين، جابوا ان بريتر يهضر معاهم. هذا يلون لانشي كوم سا والله ما تحشموا عيب عليكم. لوغ بارون كيف خليتوا ولادكم يديروا هكا يا خويا؟ الناس 4 نثيرات بالله عليكم. انا شوفوا جو ندون اوكين لوسون، اطلبوا السماح المالي يسيي تغطرابي لو كوش ليماج باغ ليماج. روحوا اركعوا لهذوك الناس، درتوا لنا كارثه والله العظيم. انا ما كان لا حراك لا والو لا، انا ما توشيليش بلادي وما توليش الدم. كنا نقولوا سلميه ونقولوا نحبوا بعضنا بعض، ومن بعد يجوا لينا في هذا الشيء باسكو ils ont tiré trop sur la corde sensible. يا نمار هذا اللي يجي في فرنسا مخبي يدون دي لوسون. نو يا خويا، ولا واحد في كندا ولا خلاص تيرميني. هذا هردونا، نحونا لانترناسيون كونتينيو كوم سا، نحونا سي با لا بين كنا لاباس علينا. préfère être aveugle qu'être un criminel. بزاف والله بزاف. الله يرحم جمال، الله يرحم ربي يرحم الجميع. وإن شاء الله les gens qui sont responsables de ces catastrophes, je dis bien, il y a des gens qui sont payés pour, il y a des décrets pour les plans de catastrophes naturelles. وين راكم؟ وراهم les études، وراهم les exercices كنتو تظلوا تجوزوا في الان تي في، وراكم حاسبوهم، حاسبوا هذو الناس. واللي ما يقدرش يديميسيوني طيروه. C'est une tare, un simple feu de forêt, ça arrive. Même criminel, ça arrive. Maintenant, ça arrive. On a des accidents, même sur la route, partout. ناس يتموت، ناس قتلوهم. Mais comme ça, بالكاميرا والناس فيلمي تقتل في الناس. أنا والله رزعزعت. أنا والله راني نهضر معكم نحميهم شوك. J'en peux plus. أنا نحولي، أنا sincèrement. J'en veux plus rien. خلاص c'est bon. توشيتوا لنا الحاجة العزيزة علينا، الدم تاع البنادم، العز، الشرف تاعنا. عيب عليكم. هذا واش نقول يا خالتي. والقبائل اللي تبراو بارك الله فيكم وربي يحفظكم وما نسمحوش فيكم. والبنادم اللي مكر علينا هذا ربي يحرقوا دنيا واخره. هذا واش نقول. سمحوا لي والله يرحمه ويسع عليه. ربي يرحمه الله يرحمه. هذا واش نقول. ربي يرحم الجميع. هذا ما كان. شكرا على هذه الرساله. بالعكس الهدف تاع هذا البرنامج خالد باش نعطيو لكم الكلمه باش تعبروا. بالعكس كل واحد بالعكس. انا جو فو بلو بوليتيك. Je veux plus de politique ni démocratie ni rien du tout, je m'en fous. تركوا لي ولادي خلاص. هذه سي اونت. الشهداء راهم يتقلبوا في القبر تاعهم يا ناس. هبلنا. هذا واش انا حاب نقول. انا واش نحوس انا نجي نفرنس ونلعبها ديمقراطي دون دي ليسون. راح تقتلوا ناس. جا تخاف كالكا يفوت دي بروف عندكم تليفونات وتبدو كاميرا. ان شاء الله العداله تاخذ مجراها ويتعاقبوا هاد المجرمين. والله مي جو دوموند il faut du calme. خاوتنا il faut du calme. عاودوا ولوا لينا. انا معاكم ونحبوكم. ما تخلوش لي زيكستريميست يجبدوكم. بلادكم واش حبيتوا بصح الدم هكا دي مانيير غراتويت. والله عيب صافا تقعدنا في ليستوار. عيب. شكرا خالد. واش كان من ليستوار انا ما تشوي فرونشمون. هذا ما كان. قتلتونا. هذا واش نقول لكم. يعطيك الصحة خالد من بوفاريك. نظن ننهي الاتصال بهذه الكلمة الأخيرة. شكرا جزيلا. ميرسي دو ريان. الله يرحمك.
إذا أمير بوجمع، الهدوء والحكمة في مثل هذه الأوقات وفي مثل هذه يعني الحوادث لازم تكون الهدوء والحكمة. ونعاود نقول ونذكر الجهات الرسمية والعدالة لازم هما اللي يستكلفوا بهذا الأمر، والعدالة لازم تاخذ مجراها. نعم. كنت خطو نروحوا لفاصل موسيقي صغير نعم. ونعاودوا نولوا. نعم، يعجز اللسان عن التعبير في هذه الأوقات. نعم والله غير بريف. نروحوا لفاصل موسيقي صغير ونعاودوا نبقاو معنا في الدقائق الأخيرة لعدد اليوم لمهرجان سكتين المخصص لكل الكارثة اللي تحدث في الجزائر وحرائق الغابات. عودة مجددا لمهرجان سكتين. هذه المرة نروحوا لبويرة مع أسيا. أهلا أسيا. مساء الخير. مساء الخير، مرحبا بك في مهرجان سكتين أسيا. الله يسلمك. بون حبيت ندخل شوية تدخل صغير جدا. تفضلي. كونسيرنون شرطة البداية غيبنا كامل الحال. كاونت ولاية رانا كامل كيك سوا في لي زوبيتو كيك سوا في الجبال. ماشي غير هما اللي تحرقوا، كامل تحرقنا كاع تحرق قلبنا. مي سورتو الحاجه دي ما عجبتناش وما ماناش قادرين نسكتوا عليها حنا لي زالجيريان كامل. ويستاهل خونا جمال البارح سي مالوغو، فريمون مالوغو، ماشي لي كابيل. اون دي بيان كاين جماعه منا ارهاب لي صوروا لي وقفوا لي ما خفتوش يحبسوا. ولو مالور كو اون بيل خرج ماشي بالك ماشي هو اللي كان في ماشي هو اللي تسبب كامل. بس حتى ولو كان هو، يعني لازم نوضحوا هذا الامر، حتى ولو كان هو اللي تسبب بالحرائق، العداله اللي تاخذ مجراها بعد تحقيق، يعني تحقيق، ماشي الناس اللي تعاملوا، ماشي الناس اللي تحكم عليه، وماشي الناس اللي تقتلوا، لانه حتى والعداله يعني ربما يعني لا يقتل، يعاقب اذا كان هو اذا كان فاعل يعاقب ولا يقتل. فوالا حنا ديجا شفنا في الحرائق شفنا دي زانيمو غادنا منهم بحال. راح الاتصال تاع اسماء، معليش نمروا لاتصالات اخرى، لكنه كاين بزاف ناس راهي تحاول تتصل بنا. راح نحاولوا نمروا اكبر عدد من الاتصالات، اكبر عدد ممكن من الاتصالات. كنزا خطو يعني نذكر بلي كاين 92 حريق في 16 ولايه اليوم، يعني هذه اخر مستجدات الحرائق. يعني ولايه تيزي وزو دائما راهي يعني تسجل اكبر عدد من الحرائق ب 37 حريق، يعني تليها ولايه الطارف ب 15 حريق، وولايه بجايه ب 11 حريق، ثم جيجل ب 8 حرائق، وسقهرس 4 حرائق، وحريقين في البليده عندنا باقي المسكيك داعين دفله والشلف، وحريق واحد من البواقي بويرات بساس طيف وبوبرداس. نتمنى انه يعني الحمايه المدنيه والمواطنين وكل يعني الفرق اللي راهي تكافح في هاد الالسنه تاع النيران يعني يكونوا طفاوها. نذكروا بلي كاين دو كنادير يعني وصلوا على حساب الاتصال مقبله بزميلنا صحفي خلاف بن حدا، وصلوا الى ولايه تيزي وزو. نتمنى انه هاد الطائرتين اللي ساهموا في اخماد نيران اليونان انهم سيخمدون النار في ولاية تيزي وزو. يعني نذكر باللي الرئيس عبد المجيد تبون يعني كان ذكر مقبلة في بيان على صفحة رئاسة الجمهورية أنه سيتقدم بخطاب للأمة يعني مساء اليوم على الساعة 8. ربما كاين اتصال زميلتي. نعم شكرا جزيلا كنزا خطو. نعم اتصال قاسي مصطفى من الجزائر. أهلا قاسي. الو بونجور. بونجور. الو بونجور. مرحبا بك في مهرجان سكتين قاسي. الله يسلمك، c'est très gentil. Je vous dis bonjour à vous deux et je voudrais intervenir sur le sujet du jeune homme qui a été lynché à l'Albana Tiratan. Oui. Allô? Oui, on vous écoute, Qassi, vous êtes en ligne. Voilà. Et... Allô? Oui, vous êtes en direct, Qassi. Merci. Alors j'ai vu les vidéos, ça m'a choqué. J'ai été complètement horrifié. Même la nuit, à chaque fois la pensée me revient parce que je suis originaire de l'Albana Tiratan, exactement de Azouza. Alors quand j'ai vu les vidéos, les agresseurs, les groupes de désœuvrés, ils doivent être punis, doivent être jugés, condamnés sévèrement, parce que c'est un crime horrible. Quel que soit le motif,
on ne devrait pas se faire justice soi-même. C'est vrai. Mais aussi, je voudrais ajouter une chose. La police, en premier lieu, il avait le jeune pauvre, ils étaient entre leurs mains au début. Pourquoi ils l'ont relâché, ils l'ont remis au groupe de lyncheurs? C'est ce que je n'ai pas compris. الو ربما بيان تاع وزارة العدل قاسي قال j'ai vu c'est ce que je n'ai pas compris là ça c'est grave c'est mal la police qui sont en plein exercice de leur fonction la loi les oblige à défendre des citoyens sans défense à défendre les biens et les citoyens pourquoi ils n'ont pas intervenu? C'est une question qui a été le pauvre jeune homme. C'est une question qui a été posée sur plusieurs plateformes. C'est ça qui est le plus grave. C'est ça. Il aurait pu être sauvé. C'est ça. Et là, toutes les supputations peuvent être données en voyant cette... Je m'excuse, madame. En voyant cette vidéo, toutes les supputations peuvent être données. Il y a une manipulation, il y a des gens qui ont été infiltrés, il y a des gens qui sont venus de l'extérieur. Parce que la région, ils ont été tous pratiquement évacués. Les gens qui sont en forme, qui sont valides, etc. Ils ont été évacués. C'est là où j'ai pas compris la réaction de la police qui était très nombreuse parce que c'était dans le commissariat, proche du commissariat, la ruelle, en face du commissariat, et c'est une sûreté, une sûreté. هذه اللي ما فهمتهاش. يعني كاين اسئله بزاف راهي تطرح ومازال ما لقيناش الاجوبه تاعها. Et responsable en premier lieu. Je ne sais pas si vous m'avez compris à peu près. Le message est passé. Le message est très bien passé, Monsieur Kassim Mustafa. Voilà. Et en deuxième lieu, là, il n'y a pas uniquement l'Algérie la Kabylie qui est touchée, c'est toute l'Algérie qui est déstructurée. Il y a une forme de démission, une forme de retrait de toute la classe politique. Comment encadrer, comment organiser ce mouvement qui est en colère? Si on les laisse comme ça dans la rue, tout peut arriver. Alors je ne comprends pas pourquoi la classe politique qui condamne ce geste sont absents dans le terrain. Parce que si la classe politique était présente dans le terrain, le jeune aurait été sauvé. Je ne sais pas si vous voyez à peu près mon message. Parce que c'est très très important. C'est toute la société civile, je ne dis pas à 100%, mais la quasi-majorité est absente dans le terrain. Alors quand on n'occupe pas le terrain, eh ben, il y a une citation qui dit que, j'ai oublié cette citation qui dit que quand on n'occupe pas le terrain, c'est les méchants qui l'occupent. C'est vrai, effectivement. Eh ben, c'est les méchants maintenant qui occupent le terrain. Pour vaincre le mal n'a besoin... Monsieur Kassim, pour vaincre le mal n'a besoin que du silence des gens de bien. Voilà. Moi, j'appelle pas à la violence. Non. C'est occuper le terrain par tout le monde. Parce que quand le terrain est vide, eh ben, c'est les mauvaises herbes qui poussent, qui l'occupent. Ça se passe comme ça dans le monde entier. Et je comprends pas la classe politique. Ma fantache. Dit le Hirak, ça fait 2 années, plus de 2 années que ça a commencé. Ça a donné un espoir. Plus de 2 années, on n'a pas pu s'organiser. On n'a pas pu s'entendre. Au lieu de s'entendre sur un consensus avec toute la classe politique, un consensus pragmatique sur les libertés, sur la démocratie, on est en train de se taper dessus. On est en train de se tromper de cible. Au lieu de voir le mal, on attaque X, Y, on attaque Kamel Daoud du matin au soir, on attaque des intellectuels qui ne sont pas concernés par la crise, du pays.
Maintenant, ils ont une opinion. C'est leur droit. Chacun, il a son opinion, c'est la liberté. Oui. Monsieur Qassi. Voilà. Monsieur Qassi. Alors, c'est là où il faut faire une grande sensibilisation. Il faut que la société civile revienne dans le terrain, quel que soit le motif. Il ne faut plus pleurer, il ne faut plus se mettre dans la victimisation. Ça y est. Merci beaucoup, monsieur. Et votre collègue, la journaliste, elle a senti dans sa chair, elle a été mise en prison, à Bim'ak, et je vous ai soutenu, etc. Et quand le terrain est vide, eh ben les détenus d'opinion et prisonniers politiques, eh ben ils seront seuls. Shukran Qassi. Merci beaucoup Qassi. Merci beaucoup Qassi Moussafa. Je dois mettre fin à l'appel pour permettre aux autres intervenants de donner la parole. Voilà, je m'excuse madame, je m'excuse. Il n'y a pas de problème. Et bon courage à vous tous. Au revoir. Merci. Au revoir. ما زلنا ما راناش ساكتين في الدقائق الأخيرة، نحاولوا نستقبلوا اتصال ولا زوج، نخلي الفريق التقني هو يمرر اتصال ولا اثنين قبل ما ننهيو عدد اليوم اللي كان يعني كان عدد يعني beaucoup d'émotions, بزاف يعني رسائل جميلة يعني on s'attendait à des réactions un peu on s'attendait à plusieurs réactions لكن الحمد لله كانت رسائل جميلة، كان اتصالات كل الناس يعني متضامنين مع كل ما يحدث في الجزائر، كل الناس يعني كل واحد يحس روحه يعني مشارك هذه المحنة إما داخل أو خارج الجزائر، وكل الناس أدانوا يعني الجريمة الشنعاء اللي كان راح ضحيتها جمال. وهذا الشيء كان منتظر يعني من الشعب الجزائري أميرة، أنهم يدينون طبعا هذه الأفعال اللي ما تمثلش الشعب الجزائري. نعم. اتصال. الو مرحبا، شكون؟ عبد الغني من بويرة. كيف الحال عبد الغني؟ وش راك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله. وانت وش راك عبد الغني؟ كيف الاحوال في ولايه البويرة؟ كاين حرائق في ولايه البويرة، نظن حريقين. الو راح لنا الاتصال مع عبد الغني، نظن انقطع الاتصال مع يعني معليش نحاولوا نستقبلوا اتصال ولا اثنين قبل ما يخلص عدد اليوم 4:57 دقائق صغيره تفصلنا عن نهايه عدد اليوم. بويرة نعم كاين حريقين، كاين حريق واحد في ولايه البويرة، نظن انه ان شاء الله يكونوا تم اخماد هذه الحرائق. احنا نتمنوا انه نتمنوا انه الجزائر يعني تمر بسرعه من هذا نقدروا نسميوه كابوس، يعني راهي عايشينه يعني كل الجزائريين، ماشي غير المناطق اللي راهي فيها الحرائق. اوني توس كونسيرني اميره بهذه المأساة والمحنه اللي راهي عايشتها الجزائر. نذكر انه ما لازمش نساو انه فيروس كوفيد 19 مازالوا حاضر، الحيطه والحذر يعني نقدروا نضامنوا نقدروا نساعدوا الناس، لكن ما ننساوش ناخذوا حذرنا، التباعد الجسدي وكل يعني كل ما يلزم لحمايه انفسنا والافراد، لانه ما ننساوش انه قبل ما دخلنا في ازمه الحرائق كنا في أزمة وما زلنا في أزمة كوفيد 19، أزمة نقص الأكسجين، وربما راح تتفاقم هذه الأزمة بسبب المستشفيات يعني خاصة في المناطق اللي تتعرف حرائق الغابات. ديجا كان اكتظاظ قبل هذا الشيء، كان اكتظاظ، ونظن أنه هذه أزمة الأكسجين واكتظاظ المستشفيات راح يتفاقم ويكون تفاقم. راح نحاولوا نطرقوا لهذا الموضوع لأنه موضوع مهم يكون تفاقم بسبب يعني كثرة الجرحى وربما نقص المعدات اللي كذلك هو مشكل آخر نطرحوه. الو مساء الخير عليكم. مساء الخير فضل من كندا. نعم واش راكم لاباس شويه؟ لاباس سافا الحمد لله. جو سي كو سي ان سوجي شويه كومبليكي باسكو كاين بزاف لي زيموسيون وي وفي كاع هاد لي زيموسيون باسكو سي با ايفيدون واحد يهضر على دي شوز باري. Il y a eu beaucoup de gens très sages les hadrou. كاين هذاك انيس تاع تلمسان c'était magnifique. وي لازم في المومون تاع ليموسيون كيما هذا لازم نفرقوا لي شوز ونحطوهم في بلايصهم. on n'est pas la justice pour juger. les gens اللي مساكن
يفو نعاونوهم اللي لازم يتحاكموا. On ne peut pas substituer la justice. Et ce qu'on est en train de vivre, c'est aussi l'abandon de l'État. L'État est démissionnaire à 100%. شوفي البريزيدون ما حيهضر على شيء. En toute sincérité انا بيرسونيلمون راني خايف كي راح يهضر. بكري كنا نقولوا بوتفليقه علاش ما هضرش، هذا علاش يهضر. كي يهضر يعملها جدها. سمعت الديسكور تاعو il m'a énervé plus que autre chose. Donc je m'attends à un discours ce soir et je vais essayer de voir qu'est-ce qu'il va dire. Le moment هذا je parlais avec des gens اللي نعرفهم لهنايا, il y a ceux qui sont kabyles, il y a ceux qui ne sont pas kabyles. Je devais calmer des kabyles, moi qui ne suis pas kabyle, parce qu'ils étaient enragés ce qui s'est passé. Nous sommes avant tout algériens, Fodel, nous sommes avant tout exact. Algériens. Mais je te dis, c'est-à-dire j'étais en train de calmer des gens, ils étaient enragés par rapport au lynchage. Oui, oui. Donc ce qu'on a vu, c'est tout le monde qui est horrifié. Il y a ceux qui ont lynché qui ne sont pas horrifiés. Kabyle, non kabyle, ça veut rien dire. Bien sûr, bien sûr. Et les gens, ce qu'il faut rester concentré sur l'objectif d'aider le maximum de gens, d'être généreux, tel que se font maintenant l'Hnaya. J'ai été approché par plusieurs organisations pour donner de l'aide, moi j'ai partagé ce que je devais partager. Et l'essentiel, c'est de revenir à la sagesse, de dire que on va laisser les cendres retomber, on va faire l'état des lieux, on va se dire qui est responsable et qui ne l'est pas, et on va laisser la justice faire son travail, ou bien on va la pousser à faire son travail. Oui. Ça, c'est ce qu'il faut faire, mais l'État démissionnaire, il doit savoir qu'il est démissionnaire, وما لازمش يخليونا زعما يقابلونا وباش نضربوا بيناتنا معنا ما نضربوا بيناتنا. حنا نبنيو بلادنا وحنا اللي نديروا الدوله تاعنا وحنا اللي نديروا الحكومه تاعنا وحنا اللي نديروا نحطوا كاع الناس في بلايصهم. يعطيك الصحة فودل، شكرا. الله يسلمك، الله يعاونكم. Je sais que c'est un sujet très difficile pour vous. يعطيكم الصحة pour votre travail, pour faire passer le message. C'est vraiment difficile, mais merci beaucoup de pouvoir nous aider. سي نوتر دوفوار فوديل. يعطيك الصحة انت اللي دائما تتصل بينا، على بالي بلي دائما تشوف الحصة، دائما تشوف ما راناش ساكتين، ودائما تتصل بينا حتى ولو كان كاين يامات ربما ما نجوزوش لابيل تاعك، بصح على بالي بلي دائما تتصل بيا، على بالي. يعطيك الصحة فوديل. الله يسلمك، ميرسي بوكو، الله يعاونكم، ميرسي بوكو. يعطيك الصحة انت يا فوديل. نظن انه لحقنا لنهاية عدد اليوم 7 قلنا ديباسي ب 3 مينوت كنزا خطو حوصلة ربما. حبيت أنا أشير برك يعني المتابعين، ربما كاين بزاف اللي داروا ملاحظات حول السؤال أو العنوان تاع الحصة تاع اليوم تاع ما راناش ساكتين. حنا نقولوا باللي هذيك لا كيسيون تسألت، يعني الناس استفسروا وتسألت، وحنا كنا كإعلام يعني وكوسيلة إعلامية نطرحوا سؤال، وماشي حنا اللي نجاوبوا عليه، وماشي حنا اللي ناخذوا موقف. يعني المتابعين يعني المتابعين والمتفرجين تاعنا هما اللي ياخذوا موقف ويردوا على السؤال. وكما شفتي أميرة يعني فقط احنا برك نقلنا الحديث من مواقع التواصل الاجتماعي من الشوارع الجزائرية إلى هذه المنصة فقط، إلى المنصة. احنا كإعلام يعني طرحنا سؤال وجميل جدا، يعني شفنا التفاعل تاعكم انتم متابعينا ومشاهدينا، يعني كي اتصلوا بنا وقالوا باللي هذا السؤال يعني لا محل له. يعني احنا رانا حنواصل حملات التضامن، التبرعات، المساعدات، حنروحوا نتنقلوا الى تيزي وزو. رانا في الميدان حاليا بعد وش صرا، يعني رانا في الميدان وحنروحوا لتيزي وزو. حنا نقولوا من هذا المنبر انه احنا يعني ما نبرروش يعني الجريمه الشنعاء اللي طالت جيمي، الفنان جيمي، نترحموا عليه، نعزوا العائله تاعو، نقولوا بلي لازم معاقبه هذا المجرمين، وما ناخذوش يعني مكان العداله
ونحث أنا الناس من هذا المنبر، وأكيد توافقني ولا تشاطرني الرأي زميلتي أميرة، وباللي ما ننساقوش وراء خطابات الكراهية على مواقع التواصل الاجتماعي الفتنة، ونتحلوا بالسلمية، وإحنا ماذا بينا نبعثوا دائما رسائل تاع سلم وتاع حب وتاع وحدة وتاع أخوة من منبر راديو أم. شكرا جزيلا على هذا الكلام الجميل. كنزا خطوة الفريق التقني يحضر معايا في لغيات. نعم نحاول معليش نمروا آخر متصل معنا عبد الغني اللي كان انقطع الاتصال. نعم راح الاتصال، معليش كنا حاولنا، معليش عبد الغني يعاود يتصل بنا في عدد اخر. دائما نستقبلوا اتصالاتكم، راح لنا يعني خلاص وقت البرنامج، يعني انا ديباسي دو 5 مينوت، لكن الله غالب احتاجوا سوايع، يعني ما كفاوش انه نستقبلوا كل الاتصالات اللي جاونا، كل الرسائل اللي جاونا. يعطيكم الصحه على مشاركتكم، يعطيكم الصحه اللي اتصلتوا بنا يعني وعبرتوا عن المشاعر تاعكم، عبرتوا عن كل يعني كيف تعيشون هذه الاوقات الصعبه، وكل على هذه الهبة التضامنية. الحيطة والحذر، كوفيد 19 ما زالوا في الجزائر، أزمة كوفيد 19 تتفاقم ربما في هذه الأوقات. الحيطة والحذر. شكرا جزيلا، نعود نقول لكم نهار الحد في عدد جديد، موضوع جديد. نعم. نفس القناة، لكن دائما الآراء تبقى دائما مختلفة. إلى اللقاء.